شاي الصبح العجيب. الله، اليوم قعدت الصبح فكرت شو اسوي، شو اصور من مقطع، بما انه الجدول صار اصور الصبح مقاطع وامنتجها الظهر وارفعها ثاني يوم، اما بالليل راح يكون استراحة. فاليوم فكرت شو اصور مقطع او شو اسوي بهذا اليوم، فوالله بس قلت انا ما دام ولا مرة فايت على التيك توك ومتعمق بيه وهاي، فخلينا نجرب التيك توك اليوم ونشوف هل هو موقع لو حبيبي والله. فسوينا مقدمة، يلا خلينا نسوي. السلام عليكم، خير وياكم اخوكم منتر. المهم يلا عرفت المقدمة متعودين عليها، هاي الفانية ما لابسينها من بس اول يوم لبسناها فخلينا نلبسها، ليش لا. يلا خليكم ويا المقطع، خلينا نبلش. جاي تشرز وتاكل برتقال. نانا يمكن جتي امها بسيارة ولك باع النعال فلك طر. What، يعني احنا هذا الفيديو دوم انا شفته بالانستا ذيك المرة، يعني انت احنا نقدر نشوفه، احنا نقول زوجها راح تقوم وهاي وتنظف حتى يقول زوجتي نظيفة وهاي، ما يحتاج تستعرض ان انت fuck. يلا اول فيديو، لا تحكم، لا تحكم لك، لا تحكم، اوقف اوقف، خلينا نشوف ثاني فيديو، شوف ثاني فيديو، شوف ثالث فيديو. Yes يلا. والله شباب حبيت لكم اصور لكم هذا الفيديو. هذا الرجال حب يجرب مرته وحط على شكل بنيه ولبس جواريب وهاي عمو توب راح تتفاجئ. انتظرونا انتظرونا. طبعا انا اول ترى ما يحتاج تستعرض، تقدر تنزل بس الفيديو وتكتب شاهد مقلب مع فستوج، المهم يعني تقدر تنزل ترى بس الفيديو ما يحتاج تستعرض. شنو محتواكم انتم بالضبط؟ والله قال لصديق التيك توك زبالة، بس يلا no problem. شوفوا شو رح يعمل، رح يحط هاي القطعة مشان يعرف هو وين بالضبط وصل، ورح يجيب زي فاينة ويحطها على هذا الاشي اللي جنب الدرج الكهربائي، الايد اللي نمسكها واحنا طالعين. Wow. انتوا شو تقولون؟ العب شنو؟ عمي لا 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 قولوا لا. انا بكيفك، انا ما علي، انا ما علي، لا تدخلني بالنص، انا ما علي. Okay العب شنو؟ تلعبين شنو؟ شنو البرامج الخايسة؟ What the باوع لسه تحداني لان اقدر. اعطيني الشطه. شطة دخل. اعطيني التليفونات. الزم. اعطيني العلاقة. كذا راح تلعب please. انا ما مسؤول. Please. اعطيني الجنطه. راح تلعب. تلعب شنو؟ الحمد لله والشكر، زين ما لعبت بهذا الفيديو. الحمد لله والشكر. خلينا نرجع، ما سولفنا. طبعا الفيديو زبالة مع احتراماتي للمقدم. يعني البرامج العراقية اكثر شنو؟ اكثر شيء cringe شفته بالشاشات. ترقبوا فيديو اسمه الشاشات العراقية، بمعنى انه انا ولا صديقي راح نسوي انتقاد، يا اما فيديو على ال social media وفيديو على التلفزيون العراقي، فيديو منا فيديو منا فيديو منا فيديو. فبس انتظروا المقطع لان كلش راح السلسلة راح تكون very nice، واحتمال نأجلها لانه راد لها شغل هواية والفيديو لازم يكون طويل. وهنا جت يمنا زبونتنا ورادت وشم وهلا وغلا، بس هالمرة هنا زبونتنا رادت وهلا وسوي مقدمة وقول الناس زبونة رادت وشم. زين انت والزبونة تشتغلون يعني وشم عادي، what انا ايش راح استفاد؟ هالمرة النقشة كانت كلش كلش كبيرة، كنت خايف انه ما تطلع مثل ما هي رايدتها، لان اول مرة اسوي الرسمة الكبيرة والنقشة الكبيرة، وانا قلت لي فلش وجهك اذا ما طلعت. قلت يمكن ايه الفيديو خلص. السلام عليكم. السلام اختي. شلونك يا كاكا؟ اهلا وسهلا. من طالع انت؟ من بطن امك كاكا. لا لا اقصد لك اهلك، وين اهلك؟ اضحك. وين؟ بالبيع. اضحك. عافية. يلا. نكتة عالمية مكتوبة في الكتب في آلاف السنين للوراء. وروح هلا ابويا غني مشتعل نار. اوصل 10 دقائق، اوصل خرب يومك طولت شو؟ لا انت بيتكم وين؟ بيتنا يم جيران. ركابي تموتون على الفضايح، هو منو عباس ركاب؟ وهذا من ساعة طلع لي بالفيديو، صورت فيديو طبعا وطلع ما قاعد يسجل شاشة، يسجل بس ال cam، وطلع لي هذا الولد ويا لقاء وما ادري شلون، ففضيحة عباس الركاب. خلينا نشوف. ما تعرف هذا الفيديو، هذا كان هذا الولد مشهور، كان هذا الولد مشهور. اكتب فضيحة عباس الركاب وانا ما اعرف شلون فضيحته. يلا امشي clickbait. تحديث ما يسمى على علي الشريف، القيرة العراقية. عز القوي انصكت الدنيا عليها ابوابها يا حياها. شنو هذا؟ موت هذا، بسرعة بسرعة لقونا، بسرعة مودين. سوالف فورزة. شنو هذا؟ عثر؟ تريد تقنعني انه هذا عثر؟ عثر لو تحول السحلية بعد امك. هاي مو شوف التعليقات ما له دخل، هو بس لو ما ضاحك كان خوش. هاي مو بطويريج منطقة ام الهوا، لا بالمشاية نبات هنا. ليش هيك ليش؟ لو لا طويريج تصطم خيرات تشطم what. لا حبيبتي انا الجن ما يضرب أنصحك بصراحة. الطفلة فرات. تشتري منك؟ wow. اكيد oh my god، يا جن هذا Iron Man عمي، شنو جني انت ما تعرف. هذول تزوجوا وما حد شايف الثاني نهائيا، فقرروا باول يوم الزواج يسوون مفاجاه. إيه، ما لنفسهم. يحتاج تستعرض، ترى نقدر نشوف الفيديو لوحدنا. fuck. اكو شيء جوا الساعة. الوشم. الوشم. 39,000 صدام I know. شنو موضوع هذا الوشم؟ هذا الوشم 39,991 وصاروخ بصفه. أنا كفرد عراقي أفتخر أن من أرضي بال 1991 أطلق 39 صاروخ على الأراضي الإسرائيلية. جيتكم ادري هو كان عود يعني البلد وهاي، بس كان يكتل بالشعب، يكتل بالشعب. اي واحد يقول صدام كتل بالشعب. ها صدام نقول انه هذا كبير وملحق على صدام، بس اغلبهم ما ملحقين على صدام ويصيح صدام وصدام. اوه انا رجل ولا ما؟ لحظة، هذا مو شهاب اتذكر؟ اوه رجل طلع. خلينا نشوف. طفي الكاميرا. Thank you.